أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. اللهم باسمك أموت وأحيا. اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم اغفر لي ذنبي. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. يا الله يا رحمن يا رحيم. صلى الله على سيدنا محمد. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا حنان يا منان يا حل المشكلات رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. يا ذا الجلال والإكرام. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب. يا مجيب يا الله يا الله يا عزيز. يا جبار يا متكبر. يا الله يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روآتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي. وأعوذ بأزمتك أن أغتال من تحتي. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه. صلى الله عليك يا نور. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه.
لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل سبحان الملك القدوس رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه أستغفر الله ربي وارحمني أستغفر الله وأسأله التوبة أستغفر الله العظيم أستغفر الله ربي وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم باسمك أموت وأحيا يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث سلام قولا من رب رحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إياك نعبد وإياك نستعين اللهم أجرني من النار وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم اللهم اهدنا الصراط المستقيم إنك أنت السميع العليم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا مسبب الأسباب يا رحمن يا رحيم يا وهاب يا رزاق يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا مجيب يا مغني يا الله يا الله يا رحمن يا غفار يا ودود يا محمود يا معبود لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم فاتر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أشهد أن لا إله إلا أنت رب كل شيء ومليكه أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم
بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وكب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا هو الحليم الكريم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. اللهم باسمك أموت وأحيا. اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم اغفر لي ذنبي. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. يا الله يا رحمن يا رحيم. صلى الله على سيدنا محمد. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا
أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا حنان يا منان يا حل المشكلات، ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. يا ذا الجلال والإكرام، يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب، يا مجيب يا الله يا الله يا عزيز، يا جبار يا متكبر، يا الله يا حي يا قيوم، بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روآتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه. صلى الله عليك يا نور. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحان الملك القدوس. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. أستغفر الله ربي وارحمني. أستغفر الله وأسأله التوبة. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
اللهم باسمك أموت وأحيا يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث سلام قولا من رب رحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إياك نعبد وإياك نستعين اللهم أجرني من النار وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم اللهم اهدنا الصراط المستقيم إنك أنت السميع العليم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا مسبب الأسباب يا رحمن يا رحيم يا وهاب يا رزاق يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا مجيب يا مغني يا الله يا الله يا رحمن يا غفار يا ودود يا محمود يا معبود لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم فاتر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أشهد أن لا إله إلا أنت رب كل شيء ومليكه أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وكب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا هو الحليم الكريم
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار اللهم باسمك أموت وأحيا اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك اللهم اغفر لي ذنبي اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك يا الله يا رحمن يا رحيم صلى الله على سيدنا محمد آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله محمد رسول الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله على سيدنا محمد لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا حنان يا منان يا حل المشكلات رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا ذا الجلال والإكرام يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا عزيز يا جبار يا متكبر يا الله يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة
اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روآتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه. صلى الله عليك يا نور. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحان الملك القدوس رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. أستغفر الله ربي وارحمني. أستغفر الله وأسأله التوبة. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم باسمك أموت وأحيا. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. سلام قولا من رب رحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم أجرني من النار وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم إنك أنت السميع العليم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا مسبب الأسباب يا رحمن يا رحيم. يا وهاب يا رزاق. يا حفيظ يا حفيظ. يا رقيب يا مجيب يا مجيب يا مغني. يا الله يا الله يا رحمن يا غفار. يا ودود يا محمود يا معبود. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم فاتر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة
أشهد أن لا إله إلا أنت رب كل شيء ومليكه أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وكب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا هو الحليم الكريم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. اللهم باسمك أموت وأحيا. اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم اغفر لي ذنبي. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. يا الله يا رحمن يا رحيم
صلى الله على سيدنا محمد آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله محمد رسول الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله على سيدنا محمد لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا حنان يا منان يا حل المشكلات رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا ذا الجلال والإكرام يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا عزيز يا جبار يا متكبر يا الله يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي اللهم استر عوراتي وآمن روآتي اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بأزمتك أن أغتال من تحتي أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه صلى الله عليك يا نور أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل سبحان الملك القدوس رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه أستغفر الله ربي وارحمني أستغفر الله وأسأله التوبة أستغفر الله العظيم أستغفر الله ربي وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم باسمك أموت وأحيا يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث سلام قولا من رب رحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إياك نعبد وإياك نستعين اللهم أجرني من النار وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم اللهم اهدنا الصراط المستقيم إنك أنت السميع العليم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا مسبب الأسباب يا رحمن يا رحيم يا وهاب يا رزاق يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا مجيب يا مغني يا الله يا الله يا رحمن يا غفار يا ودود يا محمود يا معبود لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم فاتر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أشهد أن لا إله إلا أنت رب كل شيء ومليكه أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وكب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا هو الحليم الكريم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. اللهم باسمك أموت وأحيا. اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم اغفر لي ذنبي. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. يا الله يا رحمن يا رحيم. صلى الله على سيدنا محمد. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحد
أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا حنان يا منان يا حل المشكلات رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا ذا الجلال والإكرام يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا عزيز يا جبار يا متكبر يا الله يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي اللهم استر عوراتي وآمن روآتي اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بأزمتك أن أغتال من تحتي أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه صلى الله عليك يا نور أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل سبحان الملك القدوس رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه أستغفر الله ربي وارحمني أستغفر الله وأسأله التوبة أستغفر الله العظيم أستغفر الله ربي وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم باسمك أموت وأحيا يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث سلام قولا من رب رحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إياك نعبد وإياك نستعين اللهم أجرني من النار وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير الله الله ربي لا أشرك به شيئا
اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم إنك أنت السميع العليم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا مسبب الأسباب يا رحمن يا رحيم. يا وهاب يا رزاق يا حفيظ يا حفيظ. يا رقيب يا مجيب يا مجيب يا مغني. يا الله يا الله يا رحمن يا غفار. يا ودود يا محمود يا معبود. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، أشهد أن لا إله إلا أنت رب كل شيء ومليكه. أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه، وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وكب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا هو الحليم الكريم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار اللهم باسمك أموت وأحيا اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك اللهم اغفر لي ذنبي اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك يا الله يا رحمن يا رحيم صلى الله على سيدنا محمد آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله محمد رسول الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله على سيدنا محمد لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا حنان يا منان يا حل المشكلات رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا ذا الجلال والإكرام يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا عزيز يا جبار يا متكبر يا الله يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي اللهم استر عوراتي وآمن روآتي اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه صلى الله عليك يا نور
أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحان الملك القدوس. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. أستغفر الله ربي وارحمني. أستغفر الله وأسأله التوبة. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم باسمك أموت وأحيا. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. سلام قولا من رب رحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم أجرني من النار وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. إنك أنت السميع العليم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا مسبب الأسباب. يا رحمن يا رحيم. يا وهاب يا رزاق. يا حفيظ يا حفيظ. يا رقيب يا مجيب يا مجيب يا مغني. يا الله يا الله يا رحمن يا غفار. يا ودود يا محمود يا معبود. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة. أشهد أن لا إله إلا أنت رب كل شيء ومليكه. أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض
ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وكب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا هو الحليم الكريم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.